7 beautiful sending blessing to the beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد كمال الله. اللهم صل على محمد كما تحبه وترضى له. جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, whoever sends salah upon me once, Allah subhanahu wa ta'ala will send salah upon him tenfold and will erase 10 sins from him and will raise him 10 degrees in status.